أيها المشاهدون الكرام على قناة صوت الثانية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أرحب بكم من القلب، وأعود إليكم اليوم بحكاية إنسانية مؤلمة، قصة تحمل بين سطورها وجعا صامتا وعبرة قد تغير نظرتنا للحياة والوقت والغياب. أرجو منكم أن تتابعوا هذه القصة حتى نهايتها، فربما يجد فيها كل قلب منتظر رسالة خفية أو معنى كان غائبا عنه. لنبدأ الحكاية. اسمي أسد، أنا رجل بسيط من سكان بغداد، عشت حياة عادية مثل الكثيرين، لكن قلبي كان ممتلئا بحب صادق. تزوجت المرأة التي اخترتها شريكة لروحي قبل حياتي، زوجتي أريبو، كانت أغلى ما أملك، وكانت بالنسبة لي الأمان والحلم والمستقبل. أحببتها حبا عميقا لا يعرف التردد، وكانت أراها رفيقة دربي في كل ما هو قادم، في الفرح، في التعب، وفي كل حلم صغير كنا ننسجه معا. ومن أجلها، ومن أجل الغد الذي تمنيناه سويا، ومن أجل الأطفال الذين كنا ننتظر قدومهم بشوق كبير، اضطررت لاتخاذ قرار لم يكن سهلا أبدا، وهو السفر إلى دبي من أجل العمل. لم يكن السفر هروبا ولا رغبة في البعد، بل كان تضحية مؤلمة لبناء حياة كريمة وبيت يحمينا من قسوة الأيام. مرت الشهور ثم السنوات، وكانت أعمل بلا توقف، أقاوم الغربة والتعب، حتى جاءني خبر لم أكن مستعدا لسماعه أبدا. علمت أن الحالة الصحية لقريبه بدأت تتدهور بشكل مقلق. في تلك اللحظة لم أفكر طويلا، تركت كل شيء وعدت إلى العراق بأسرع ما استطعت. عندما وصلت، وجدتها ترقد على سرير المستشفى، جسدها ضعيف وملامحها متعبة، وأنا أقف عاجزا، لا أملك سوى الدعاء والدموع. كانت أحبها بكل ما في قلبي، ورغم ذلك لم أستطع إنقاذها. حاولت التمسك بأي أمل، فعلت المستحيل، لكن الأطباء أخبروني أن وضعها خرج عن سيطرتهم. في تلك اللحظة شعرت وكأن كل قوتي سقطت دفعة واحدة. سنوات طويلة قضيتها في الغربة، أعمل ليلا ونهارا، أحلم بأن أبني لها ولأطفالي مستقبلا مستقرا، وبيتا مليئا بالطمأنينة. جمعت المال وضحيت براحة وشبابي، لكن يبدو أن القدر لم يمنحني الوقت الكافي. عندما عدت، كانت قريبه قد وصلت إلى مرحلة خطيرة من المرض. لا أنسى ذلك المساء أبدا، كان 15 من شهر يونيو، حين تلقيت اتصالا من أهلي وأنا أعمل في واحدة من أكبر الشركات في دبي. أخبروني أن أريبه تعاني من حمى شديدة، وأنها تتعرض لنوبات متكررة. طلبت مني أمي أن أرسل المال بسرعة، فأرسلت كل ما استطعت، لكن قلبي لم يهدأ، وكان القلق ينهش صدري بلا رحمة. شعرت بضيق غريب، وكأن مصيبة تقترب بخطوات بطيئة. لم أستطع تجاهل ذلك الإحساس، فحجزت أول رحلة وعدت دون تردد. في تلك الفترة كنت نادرا ما أتواصل معها، ليس قسوة، بل لأن صوتها المتعب كان يكسرني من الداخل. كانت تتصل بها فتسألني بصوت ضعيف: متى ستعود؟ ثم تنهي المكالمة وكأنها لا تقوى على الكلام. كانت أكرر عليها أن ظروفي لا تسمح بالعودة، وأن عملي يفرض علي الغياب لسنوات، ولا أعود إلا في إجازة شهر كل عام. لكنها كانت تعيد السؤال نفسه في كل مرة، وكأنها تشعر أن الوقت يسرقنا بصمت. ربما كانت غاضبة، وربما كانت وحيدة، وربما كانت تخفي ألما أكبر من قدرتها على البوح. كانت حزينا، وأحيانا أهرب من الاتصال، لأن الحديث معها كان يزيد وجعي. لكن عندما علمت بحقيقة مرضها، اتخذت قراري النهائي، وقلت في نفسي:
لن أعود إلى دبي مرة أخرى. ما قيمة المال إن كان يبعدني عن زوجتي؟ وما معنى العمل إن كان يسرق مني من أحب؟ وصلت إلى العراق وأنا أدعو الله في كل لحظة أن أجدها بخير. وحين علمت أنها ما تزال في المستشفى، أسرعت إليها دون أن التقط أنفاسي. تفاجأ أبي وأمي بعودتي المفاجئة. قالت لي أمي: لماذا عدت؟ الحياة هكذا، يوم صعب ويوم سهل، وستتحسن إن شاء الله. احتضنتها وقلت لها إن قلبي لم يطمأ، وإن شعورا مخيفا كان يلاحقني، فلم أستطع البقاء بعيدا. قبل أن أدخل لرؤية أريبة، طلب مني الطبيب أن أرافقه إلى مكتبه. جلست أمامه وقلبي يرتجف. قال إن حالة أريبه خطيرة جدا، وإن الحمى وصلت إلى الدماغ، ولهذا تتعرض لتلك النوبات، وإن وظائف دماغها لم تعد تعمل بشكل طبيعي، أحيانا تعرف من حولها، وأحيانا لا تميز أحدا. كانت كلماته كالصاعقة. قلت له بذهول: كيف يحدث هذا؟ زوجتي شابة وكانت بصحة جيدة، كيف يمكن لحمى أن تفعل بها كل هذا؟ نظر إلي بحزن وقال: هذه ليست حمى عادية، يجب أن تدرك ذلك. ثم أضاف: نحن نبذل كل ما نستطيع، أما الحياة والموت فهما بيد الله وحده. شعرت أن الأرض تميد بي من شدة الألم. توجهت نحو غرفة أريبه بخطوات ثقيلة، وكأن روحي تسبق جسدي. وما إن دخلت حتى تعرفت علي فورا، نادتني باسمي: أسد، وأمسكت بيدي بقوة. انهارت دموعي عندما رأيتها موصولة بالأكسجين، والإبر تملأ يديها، والكدمات والزرقة واضحة على جسدها. كانت الهالات السوداء تحت عينيها تحكي قصة معاناة طويلة، ووجهها بدا وكأنه عاش سنوات من العذاب في وقت قصير. عدت إليها بعد 3 سنوات من الغياب. تركتها يوما تضحك وتملأ المكان حياة، والآن أقف أمام مشهد جعل روحي ترتجف. أمسكت بيدها وقلت لها: تعافي بسرعة، انظري، لقد عدت من أجلك. ابتسمت ابتسامة خفيفة، ثم عم الصمت، وبعد لحظات قالت كلمات هزت كياني من الداخل. قالت: أسد، لم أنل في حياتي الصحبة التي تمنيتها منك، لكنني أريدك أن تكون أنت من يجهزني بيديك لرحلتي الأخيرة. سنعود إلى البيت، فما زال أمامنا أن نرى فرحة أولادنا. مرت 4 سنوات كاملة على زواجنا دون أن يرزقنا الله بطفل. كانت أحاول دائما أن أزرع الأمل في قلب أريبه. أبتسم لها وأقول بثقة مصطنعة: قريبا ستفاجئينني وتخبرينني أنك ستصبحين أمّا لطفلنا. كانت أتمسك بهذا الحلم كي لا تنكسر، لكنها في تلك اللحظة خفضت رأسها، وغرق وجهها في حزن عميق، ثم رفعت عينيها إلي، وكان فيهما ألم لم أره من قبل، وقالت بصوت خافت يكاد يختفي: هذه أمنيتي الأخيرة، اعتبرها وصيتي لك. أخبرتني أنها تريدني في رحلتها الأخيرة أن أغسلها بيدي، وأن أجهزها بنفسي، وأن أنزلها إلى قبرها دون أن يلمسها أحد غيري، وقالت إن ذلك وحده سيجعلها تشعر بالراحة. ثم أضافت بصوت موجوع: إن لم أنل صاحبتك في هذه الدنيا كما تمنيت، فسأنالها في الآخرة. أريد أن أحمل رائحتك معي، وأن أشعر بك قريبا مني حتى بعد موتي. كانت كلماتها كزلزال ضرب قلبي. شعرت وكأن الأرض تهتز تحت قدمي. لم تكن تتحدث عن الشفاء ولا عن الغد، بل كانت تتحدث عن الموت، وكأنه قدر انتهى. لم أتخيل يوما أن تكون علاقتنا قصيرة إلى هذا الحد، ولم أتصور أن ينتهي كل شيء بهذه السرعة. قلت لها برجاء وانكسار: أرجوك يا أريبه، لا تقولي هذا الكلام، ستتعافين بإذن الله.
وسنعود إلى بيتنا ونبدأ من جديد. لكن فجأة بدأت تصاب بنوبات شديدة، وامتلأت الغرفة بالحركة والضجيج، ودخل الطبيب مسرعا وأخرجني بالقوة. لم تمر سوى دقائق قليلة حتى سقطت الصدمة فوق رأسي. خرج الطبيب، وكانت ملامحه خالية من أي أمل، وأخبرني أن زوجتي فارقت الحياة. كانت تلك آخر لحظاتنا معا، وآخر مرة أسمع فيها صوتها. لا أعلم إن كانت بقيت حية فقط لتوصيني، أم لتنتظر رؤيتي للمرة الأخيرة، لكن المؤلم أنها ما إن رأتني وتعرفت علي حتى غادرت روحها جسدها، وكأنها كانت تنتظرني فقط. كان والدها ووالدتها المسنان يبكيان بحرقة لا توصف، وأهلي وقفوا في زاوية الغرفة مذهولين، لا يصدقون ما حدث. فتاة شابة مليئة بالحياة ترحل فجأة بسبب حمى. كانت مأساة حقيقية. في الليلة السابقة فقط علمت بمرضها، وفي صباح اليوم التالي عدت بطائرة مبكرة، لكن القدر سبقني بخطوة. لم أعلم متى ساءت حالتها، ولا متى ارتفعت حرارتها، ولا متى نقلت إلى المستشفى. كانت غائبا عن كل شيء. تولى إخوتي الإجراءات في المستشفى، ثم عدنا بجثمانها إلى البيت. كانت في حالة شرود تام، وكأن عقلي توقف عن العمل. لم أفق إلا على صوت أختي الكبرى وهي تقول إنها ستغسل أريبه مع أمي، ولا حاجة لقدوم أي امرأة من الخارج. في تلك اللحظة تذكرت وصية أريبه. رفعت رأسي وقلت بهدوء حازم: لا داعي لذلك، سأقوم أنا بتغسيلها. قلت لهم إنني ربما قصرت معها في حياتها، وربما حرمتها من الصحبة التي كانت تحتاجها، لكنني لن أخون وصيتها الأخيرة. سأغسلها بيدي، وأكفنها، وأدفنها بنفسي، فهذا حقها علي. نظرت إلي أختي باستغراب شديد، وقالت إن هذا غير ضروري، ولم يعد بيني وبينها شيء، فهي الآن ميتة، والناس سيتحدثون عنا بسوء. عندها غضبت وقلت: هذه وصية زوجتي وسأنفذها مهما كان الثمن. سكتت أختي قليلا خوفا من غضبي، ثم قالت محاولة تهدئتي: يا أسد، هذا لا يليق، هناك نساء كثيرات، والناس سيتكلمون، وستكون فضيحة. لم يحدث أن غسل زوج زوجته. نظرت إليها بحزم وقلت: لا يهمني كلام الناس ولا نظرتهم، ما يهمني فقط هو تنفيذ وصيتها. ورغم اعتراض أمي وأختي، بدأت استعد لتغسيل أريبه، وأخرجت الجميع من الغرفة. كان الناس في الخارج يتهامسين بأن الرجل الذي عاد من الغربة فقد عقله، وأن أمه وأخته عاجزتان عن منعه، لكنني لم أسمع شيئا. أغلقت الباب علي وعلى زوجتي الراحلة. كانت قد طلبت من أختي مسبقا تجهيز الماء الساخن. سبق أن شاركت في تغسيل بعض الأصدقاء، لذا كانت أعرف الطريقة. عزمت على تنفيذ وصيتها، لكن ما رأيته جعلني أذهل. لم يكن وجهها وجه مريضة أنهكها الألم كما رأيتها في المستشفى، بل كان مشرقا كالقمر ليلة البدر. اختفت آثار المرض، ولم تعد الهالات السوداء تحت عينيها، وكان على شفتيها أثر ابتسامة خفيفة. بدأ قلبي يخفق بقوة، وعاد الحب يغمرني من جديد. تذكرت ليلة زفافنا حين رأيتها أول مرة، كانت جميلة وبريئة كما هي الآن. الحياة فرقت بيننا بسرعة قاسية، وأنا في الغربة كانت أشتاق إليها كل يوم، أحلم بأن أعيش معها السعادة التي تأخرت، وأعد الأيام بانتظار إجازة قصيرة. لم يكن أحد يعلم أنني سأعود فجأة بهذه الطريقة لأستقبل خبر موتها. تماسكت بصعوبة، وانحنيت نحو وجهها. أردت في تلك اللحظة الأخيرة أن أخبرها كم أحبها،
وأن سنوات الغياب لم تكن إلا من أجل مستقبلنا. كانت دموعي لا تتوقف، ثم رفعت الكفن عن جسد أريبه، وما إن وقعت عيناي على آثار العنف في جسدها حتى خرجت من صدري صرخة مكتومة هزت أعماقي. شعرت أن أنفاسي توقفت، وكأن الهواء اختفى من الدنيا. لم أعد أسمع شيئا، ولم أعد أشعر بجسدي. لا أدري كم مر من الوقت وأنا على تلك الحال، حتى قطع الصمت طرق خفيف على الباب. كانت أختي تناديني بصوت مرتجف. فتحت الباب، فدخلت هي وأمي. أشرت بيدي إلى مواضع الإصابة الظاهرة على جسد قريبه. تهربت أختي بنظراتها، وكأن صمتها يخفي سررا ثقيلا. سألتها بحدة: ما هذا؟ كيف وصلت قريبه إلى هذه الحالة؟ لكنها لم تجب. كان وجهها شاحبا وشفاهها ترتجف. بعد إلحاح طويل قالت بصوت خافت: الناس في الخارج كثيرون، ادفن زوجتك أولا، وبعدها ستعرف كل شيء. إن أحدثت ضجة الآن فسيصبح الأمر فضيحة، وسيهان جسد زوجتك. كتمت غضبي وابتلعت ألمي، وعدت لأكمل غسل أريبه بيدي رغم أن روحي كانت ترتجف مع كل حركة. ثم بدأنا تجهيزها للدفن، وأنا أشعر أنني أودع نفسي معها. ارتفعت أصوات البكاء في البيت عندما حملوا نعشها، لكنني لم أسمع شيئا. كنت أسير بينهم كجسد بلا روح، أحمل زوجتي وأنزلها إلى قبرها بيدي كما أوصتني. دفنتها، وجلست عند قبرها وقتا طويلا أقرأ وأدعو، وكأنني أرفض مغادرة المكان. بعدها عدت إلى البيت، ووقفت أمام أختي وقلت بصوت لا يحتمل التأجيل: أريد الحقيقة الآن. حاولت أمي إيقاف الحديث وقالت ببرود: لا شيء حدث، موتها كان قدرا، لماذا تعود إلى هذا الآن؟ صدمتني قسوة كلماتها، ونظرت إلى أختي فرأيت الدموع تملأ عينيها. رمقتها أمي بنظرة تهديد لتصمت، لكن الحقيقة كانت أثقل من أن تخفى. انهارت أختي وقالت: أريبه كانت أطيب فتاة عرفتها في حياتي. بعد سفرك إلى دبي كانت تبكي كل ليلة، تتمنى أن تعيش معك، وتدعو الله أن تعود لتأخذها معك. في البداية كانت أمي تواسيها، ثم تغير كل شيء. بدأت تعاملها بقسوة، وكانت تخشى عودتك لأن عودتك تعني توقف المال الذي نعيش منه. تابعت أختي وهي تمسح دموعها: أن تعلم أن أخانا الصغير عاطل عن العمل، وأن بيته وأولاده على نفقتك. هو من حرض أمي، وقال لها إنك إن عدت ستنسى أهلك وتعيش أسيرا لزوجتك. ومنذ ذلك اليوم منعت أمي أريبه من التواصل معك بحرية، وحتى عندما كنتما تتحدثان كانت تراقب كل كلمة. تحولت أريبه إلى خادمة للبيت كله، ولم تشتكي يوما، كانت تصبر بصمت. أخذت أختي نفسا مرتجفا وقالت: عندما أتيت في إجازة قصيرة، لم تسمح لكما أمي بالجلوس وحدكما. كانت تبقيك عندها حتى وقت متأخر، وحين تعود لغرفتك تكون أريبه قد أنهكها التعب ونامت. ومن هنا بدأ الشك يتسلل إلى قلبك دون أن تشعر. وبعد سفرك مرة أخرى ب3 أشهر، اكتشفنا أن أريبه حامل. انكسر صوت أختي وهي تكمل: أخفت أمي الخبر، وأخذت أريبه إلى الطبيبة بنفسها. أمام الناس تظاهرت بالاهتمام، لكنها في الخفاء طلبت دواء يسقط الجنين. أعطت الدواء لأريبه عمدا، وضاع طفلك دون أن تعلم. لم تخبرك بشيء، وقالت لأريبه إنك ستتألم لو عرفت، وإن الصمت أفضل. فسكت من أجلك. مسحت أختي دموعها وقالت بصوت مكسور: وبعد أشهر التقت أريبه بالطبيبة صدفة،
وهناك فقط عرفت الحقيقة كاملة. سألتها الطبيبة عن سبب رغبتها في إسقاط الحمل، وهناك فقط انكشفت الحقيقة كاملة أمام أريبه. أدركت أن الجنين لم يسقط بشكل طبيعي كما قيل لها، بل كان نتيجة فعل متعمد من أمي. في تلك اللحظة انهار عالمها، وحاولت أن تخبرك بكل ما حدث، لكنها لم تستطع. أمي بدأت تضغط عليها، تخيفها، وتمنعها من الكلام، وضربتها أكثر من مرة حتى تصمت. ومع كل ذلك، كانت أريبه تتحمل بصبر عجيب، تصلي، وتدعو لك، وتنتظر عودتك، وكأن الأمل وحده ما يبقيها على قيد الحياة. خنقتها الدموع وهي تكمل حديثها، وقالت إن والد أريبة ووالدتها حاولا مرارا أخذها معهم، لكن أمي منعتهم بالقوة، وأصرت أن تبقى في البيت. وأضافت أختي: حاولت بكل ما أملك أن أحميها، لكنني فشلت. كانت تموت كل يوم أمام أعيننا، ونحن عاجزون. رحلت وهي تحمل سرك في صدرها، كانت تنتظر عودتك لتخبرك بكل شيء، لكن الموت كان أسرع منها ومن أحلامها. تابعت أختي حديثها وقالت إن أريبه بعد زواجكما كانت تعيش في بيت أهلك في القرية، وكانت أزورها من وقت لآخر، وكل مرة أراها كان قلبي يحترق. اعتادت على الضرب، وتعايشت مع القسوة، لأنها أيقنت أن أسدا لن يعود مهما دعت وبكت. ومع مرور الأيام وكثرة أعمال البيت، أصيبت بالحمى، ولم يعلم أحد متى بدأت تتسلل إلى جسدها، حتى وصلت إلى عظامها. ثم جاءت الضربة القاتلة، عندما أثرت الحمى على دماغها، وبدأت النوبات، وكانت الحمى في النهاية السبب المباشر لوفاتها. لكن وصولها إلى هذه المرحلة لم يكن قدرا وحده، بل كان نتيجة ظلم أهلنا. قالت أختي وهي تبكي بحرقة: أحيانا أشعر أنني أنا أيضا قتلتها بصمتي. في تلك اللحظة شعرت وكأن سقف السماء سقط على رأسي. نظرت إلى أمي بذهول، كيف يمكن لأم أن تفعل هذا بامرأة بريئة؟ كانت أمي تنظر إلي بخجل، وتشيح بوجهها بعيدا. هززتها بلا وعي وسألتها: هل أسقطت طفلي؟ هل ضربت زوجتي؟ هل اعتديت عليها؟ لكنها لم تنطق بكلمة، وكان صمتها أقسى من أي اعتراف. كانت قد تركت زوجتي بين أهلها على أمل أن يمنحوها الحب والرعاية، وكانت أظن أن أمي ستعاملها كابنتها، وأن أخي سيعاملها كأخته، وأنها ستعيش بكرامة من تعبي حتى أعود لبناء بيتنا الخاص. لم أكن أعلم أن ما يحدث خلف ظهري كان بهذه الوحشية. كانت أمي تحب أخي الصغير أكثر، وتغدق عليه الاهتمام، ولم أتخيل يوما أنها ستخون ثقتي بهذا الشكل، وأن تدمر حياة زوجتي وطفلي. كيف يمكن لأم أن تفرق بين أولادها؟ وكيف تظلم امرأة لا ذنب لها؟ عندما رأت أمي حالتي بدأت تطلب الصفح، لكنها لم تدرك أن زوجتي رحلت، وأن طلب الصفح جاء متأخرا جدا. لم أستطع مسامحتها، وكيف لذلك؟ لقد سلبت حياة زوجتي، وحياة طفلي، وسلبت مني معنى العيش. على من أثق بعد الآن؟ من يمسك بيدي؟ وعلى أي كتف أبكي؟ أمي وأخي غرسوا خنجر الغدر في ظهري، ودمروا بيتي من أجل المال الذي كانت أرسله من الغربة. جمعت أمتعتي فورا استعدادا للرحيل. حاولت أختي منعي، لكنها لم تستطع. لم تكن شريكة في الظلم، لكنها صمتت، وكان صمتها ضعفا. عندها فهمت لماذا حاولت منعي من تغسيل أريبه، لأنها كانت تعلم أنني سأكتشف آثار العنف على جسدها. وعندما رفعت الغطاء عنها ورأيت الكدمات، شعرت أن حياتي انتهت. مرت 3 سنوات منذ عودتي إلى دبي،
واليوم لم أعد أثق في أي علاقة. لا أفكر في الزواج، ولا أرغب في العودة إلى العراق. سمعت أن يوم القيامة اقترب، وأن الثقة حتى في أقرب الناس أصبحت نادرة. كل ما مررت به علمني درسا قاسيا. أحيانا أشعر أنني المذنب الأكبر، لأنني تزوجت قريبه وكانت مسؤوليتي، فلماذا تركتها بين أيدي غيري؟ أناشد كل رجل يعيش في الغربة: لا تدمر حياتك الزوجية من أجل المال، ولا تضيع سعادتك خلف وهم الرزق. المرأة التي تمنحك ثقتها وتشاركك حياتها، لا تتركها وحدها بين أيدي الآخرين. أيها المشاهدون الكرام، ما رأيكم في هذه القصة؟ اكتبوا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في قناة صوت الثانية. شكرا لكم.